السلام عليكم الناس الزوينين. اليوم بغيت نبدا واحد التحدي وقلت نبارطاجيه معكم، منها ندير فيكم النفس وديروا فيا النفس حتى نتوما الا بديتو وتحديتوني فيه. Alors قبل ما نبداو اي تحدي خاصنا نحطوا ليه واحد الهدف، الله يعطيكم الستر ياك. وهذا الهدف كيف تنقول دائما خاصو يكون منطقي وقابل انه يتحقق. وثاني حاجة هو نحددوا ليه مده، ماشي وقت ما جا الخير ينفع، وقت ما تيسر ليا نحط، لا خاصني نزير راسي ونحط واحد المدة، واحد ديك المدة خاصني نحل، خاصني نلقى داك ال montant ان شاء الله اللي انا حاطو تحدي. D'accord. ندوزو دابا للطريقة اللي سهلة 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 بزاف. غنشد حكيك بحال هذا نتاع الحليب، نتاع العسل، نتاع القهوة، نتاع اي حاجة كانت عندك، قرعه بيدو، اي حاجة عندك في الدار، متفقين؟ وكنشدو ورقة بحال هادي كنكتبو فيها هاد les montants. 5 كنقصدو بها 5 دراهم، 200 درهم، 20 درهم، 10 دراهم، 50 درهم، بهاد الشكل هذا، متفقين؟ وكنلصقوه في هاد الحكيك، وكنجيو كل مرة حطينا شي montant كنضربو عليه من هاد الورقة هادي. مثلا انا اليوم بغيت نحط 150 درهم، ان شاء الله ان شاء الله راني بديتو. Alors كنشد feutre، كنشد ستيلو، اي حاجة، وكنضرب على 100 درهم، وكنعاود ثاني نقلب على 50 هنايا، ضربت على 20 درهم وضربت على 30 درهم، هي 50 درهم، متفقين؟ Alors هذه هي الفكرة تاعت اليوم، كنتمنى انها تعجبكم وكنتمنى انكم تطبقوها و تهلاو.